جينا باللباس التقليدي اللي هو من تقاليد المجتمع الجزائري. ايه حبس. تسألها ولا واش تجاوب. Et voilà, question suivante. Attends, je suis à la réponse. انا رايح. حشموت. معنا جينا نعقبوا الموجة Royal Tulip. C'est le seul hôtel اللي يمد لك الاحساس تاع عائلة، ومرحبا بكم. ويعني ويحتفل بكل المناسبات الدينية في مثل هذه. Oui، كل المناسبات، العيد الصغير، العيد الكبير، كيف او المحرم. واش الاحتفالية اليوم يعني واش ميزها يعني فيها، واش كان فيها احتفالية؟ Bon، اطباق تقليدية، فرقه، voilà، فرقه دينيه، و c'est le seul اللي يمدلك on dirait قاعد تعقب المولد en fait في الدار. درتو حنة درتو؟ مازلنا ما حنيناش، بعد شوية نحنيو، كي نحنيو نجيو ناكلو. En tout cas مرحبا بكم عندنا في Royal. ها وراه بصح فيها. راه المعلم. قطعني درك واحد هبط. ها تزيد تحكي معنا واحدة باش ما نديرش معنا واحدة اخرى. غير واحد غير واحد دير فوق راسك، دير فوق راسك. ايه هضروا لنا هضر في بلاصتكم. هيا هضروا لنا هضر في بلاصتكم. يعني نحكي بك يعني تهضري برك بالنسبة لي قالت لك حاجة جيت نشاركوا احتفالية نبقى مع نهضر بالفرنسي نحكي لك الفكرة. Voilà voilà، قال شفنا اليوم حبيبي، شفنا عشاء فيه اطباق تقليدية، قال c'est حوايج رايعين اللي يظهر لي ما يتميز بها غير فندق Royal. مساء الخير، مرحبا بكم في Royal Tulip. بمناسبة en tout cas Bon، عسلامة، مرحبا بكم. كل تجيب. بمناسبة تاع اليوم تاع المولد الشريف، En tout cas, ils ont préparé un dîner familial. جابوا فرقة دينية pour les familles de l'hôtel. On s'est senti, on dirait, à la maison. Les familles راهم satisfaits واش عمل l'hôtel Royal Tulip. Royal Tulip en tout cas معروف بالمناسبات، ديما يعمل les dîners، soit العيد الكبير، soit محرم، soit 1er novembre، ديما متميز بهاد les fêtes هادو، voilà. الله يبارك. يعرفوا كلش، يعرفوا كلش، يعرفوا كلش les gens. شوية ضعيفة صبرها وليس ها نديروها بصح. الشيخة تنا التصويره تاعك هاي. الله يبارك La qualité، la P900 هذه. الله يبارك. نيكون. الله يبارك. الله يحفظك، الله يحفظك. يعطيك الصحة. الله يحفظك. هيا ça y est، لعب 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 لعب. الله. D'accord.